هلو حياتي. هلا مومو. صباح الخير. شلونك؟ شلونك؟ بخير الحمد لله، انت شو اخبارك؟ الحمد لله. شنو الوضع اليوم؟ جوك زباين ما جوك؟ والله ما عندنا هسه زبائن، بس خابرني التاجر راح نروح له بعد شوي، الساعة 10:00 هيك تقريبا. لا منو يبقى هنا؟ انا اقول لك هذول الجماعة دخلناهم دورة. هذول الاثنين الجدة. نعم، هم يحلقونهم. okay. هسه شو من تسريحة تريد؟ عمري بس ترتيب حواجبي وشعر لا قص منه ولا هالطول. لا حبيبي، بس قل لي، اسوي لك تاتو؟ لا حبي. لا تاتو كلش حلو عليك. لا ما اريد تاتو، بس ترتيب وكل شيء، لا تقص منه اصلا، لا تقص منه. okay، اخذ لك خيط؟ اي خذ لي خيط حبي. okay. شوف الخيط راح اخذه، تو تعلمت فكرة بالخيط كلش حلوة. بس جهز حالك، جهز حالك. وما يعوض. عجيب، تاخذ خيط ترقص حبلة. ايش بيك قر؟ هذا خيط جديد. خيط جديد هيجي، كان سنفره شلون هيجي؟ اسوي لك سنفره؟ اي اسوي سنفره. هلا حياتي. شوية غاية تسريحتي وترتيبات. صار تدللك، شنو هاي بشرتك مقشرة صاير بيه؟ شوية الشمس قوية. ان شاء الله. هسه تريد اسوي لك من هاي التسريحة الحلوة الجديدة؟ اي على الشباب السايب تتعرف. ماشي، اسوي لك وحدة تخبل ابد ما مطروقة بالشارع. قدامي. خويا ندخل ولا انت تدخل؟ ابد والله انت تفوت. يا اخويا الاصيل عدوى ندخل. يلا فوت فينا سوق. يلا. السلام عليكم. عليكم السلام. هلو. الله جابكم، بس كملوا لنا هاي الجماعة. سلام. هذا okay. سلام كلش على قوالي. هم هذول الجماعة. اليوم شرقنا والله. okay. لا فوتوشوب اقول لك. دول راح يزينون لي. ايوه هذول دخلوا عندي والله خاف يخربوا شعري. سادي روح انت، سادي روح. يلا لكن ان شاء الله. خاف يخربوا شعري. انا حلقة وياك لو شنو؟ لا انت عليك هذا. تريد هذا لو هذا؟ ها؟ انا اريد هذا. لا اسوي قرع، اسوي قرع. اوه هذا بدره. خذ دايما. خذ هذا شعره هواي. انا زين هذا علي هذا. يلا انا علي هذا. خرب شعره فدوه متخرب. لا صدق خرب شعرك انا حلاه. اي فدوه. مو بالمشط ادري. انا سلم حبيبي، انا حلاق صار لي سنين زين. انا ولد هنا، انا علمته، انا علمته عن الحلاقة والترتيبات. بين مشط الوزره. مو بهاي حبيبي. بعد بيمن. بس خلنا نبلش شعر. باكستان استاذ وقف استاذ. مشطه. مو هيك. لا شلون؟ غير زين ما لك شغله انت اخفى. انا كنت اخفى، انا بس تخفى، انت اخفى ارتاح ما لك شغله. علاقتك علي انتم شباب الوكي ترى اعرف ايش تردون. اي عمو. لا يا معود. اي فدوه عمو. صار لنا 3 ايام تدربنا عندهم دوره دخلونا. اقول لك انت بس اخفى ما لك شغله، انت لك الصافي تجي بس تقعد ماكو تلقى شعرك صاير حلو مرتب. صدقني غفى. ايش راح تسوي؟ ما لك شغله. فدوه على طار الغفر. حبيبي انت حبيبي هسه راح ارتبك ترتيب مو طبيعي. يا ريت. يلا عمار زينك زيان اليوم بحياتك ما حد مزينك. بطلت هذا حبيبي اقعد انا زينك شنو؟ اقعد جاي اقول لك انت لك الصافي حبيبي. زين مسوي معود. اللي شلون انت ما لك شغله. معود هذا اصلا هذا عمار هنا الولد، انا علمته على الحلاقة. اي شوفه بارد. اي حلاق قديم انا مو توني. باكستان استاذ وقف. هذا الوردي. هات يلا. اي اخوي اي طينه. المهم ما سولفت لك ذاك اليوم طبعا جاني ولد زينته زياني يخبط من عنده ماكو بعد، يعني تعرف حتى المعجبين صاروا عنده معجبات يعني. الولد ابو شامة؟ اي ابو شامة. يعني الشامه حط لنا الحلاق. اي انا حطيت له شامة. اي لا حط شامة فدوه. اي وجاني ذاك يوم واحد اقرا. اي طلعت له شعر يخبط. اي بعد انا شغله، انت الك الصافي، انت الك الحلاقة، انا شريت منك هسه، عندك تخفى على راحتك. اخو بس عندي سؤال واحد. شنو هو؟ علي حايب سمعت يريد يطلع شعر، انت راح تطلع له؟ هذا علي حايب انا طلعت له شعر. سمعت انا والله. اي طلعت له شعر. قاعد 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 يعني هاي. طلعنا له شعر هذا ولد جاني. اذا ما رجع راح انام صدق. اي شوف هسه بدك تنام انت مالك شغله، انت الك الصافي. ان شاء الله ان شاء الله. واحد يكذب، انت شايف علي حايب لو لا؟ والله وكيلك هنا قاعد يقول خلي اتشعر، شنو الكذب هذا؟ والله العظيم. يعني انام اخوه مثل صاحبي؟ ايه شوف بس شو حلقك حلاقه الا خرافية، صدق كذب، شنو هذا صاحبي يكذب علي انا صاير له ساعة، فتح حمم. معود على كيفك على كيفك يا معود. شنو على كيف؟ صدق كذب. شوف هسه شلون راح احطك حلاقه، انت مالك شغل بس نام بس نام، مالك شغل اخويا بس نام. مالك شغل. بيدك يعني؟ ايه كلش سلم، مو بس لحيتك حتى شواربك. صوبتي بويا صوبتي خربني بويا. يلا شباب يلا بيكم زين والله هذا. قم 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 زين قم. لا ما اقوم، انت جيت قبلي. لا انت قم زين، انت قم زين. انت جيت قبلي. انا ما انت زين، ما انت زين. وانا ما جيت زين.